مساء الخير عليكم ولا السلام عليكم. مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله تكونوا كامل بخير، ولا فيديو تاع اليوم تلقاكم كاملين في احسن الاحوال. اليوم حبيباتي شوفوا جيت راح ندير واحد المجربه ولا واحد الوصفه. شوفوا بزاف هايله. ومن بعد جاتني ايدي قلت علاش ما نتقاسمهاش معكم خياتي. يعني واحد كما قال لك يستفاد ويفيد واحد اخرين، ان شاء الله تنفعكم. يعني شوفوا هي وصفه بزاف هايله، يعني رائعه وبالتجربه، يعني ماشي حاجه يعني اللي راني رايحه يعني نسيها معكم لا بروميير فوا ولا ما على باليش النتائج تاعها. يعني وصفه مبهره بزاف هايله. هذه الوصفه للناس يعني اللي عندهم حساسيه الصدر، ولا عندهم ديبي دازم، ولا لازم يعني يكون عندهم الرب، ولا عندهم يعني ضيق في الصدر، يعني مشاكل هذو تاع التنفس. يعني شوفوا وصفه هايله. اصحاب الرب والحساسيات يعني ولا اروع، يعني سيوها باذن الله. كما قال لك الواحد يسبب وربي سبحانه هو الشافي. يعني انا حبيت نتقاسم معكم خياتي الوصفه، والشفاء من عند ربي سبحانه. لهذه الوصفه واش نحتاجو خياتي؟ نحتاجو شويه تاع الكرموس يكون يابس. شوفوا انا حبيت نجيبه لكم كيما شريتو. شوفوا هاو مع دوكا راهي لا بيريود تاع هذا الكرموس اليابس، يعني بروفيتو منه لو ماكسيموم. انا هنايا كنت شريت كميه، فوالا خياتي كنا شرينا كميه. واش درت لها؟ انا قلت نوريه لكم كيما راهو. يعني كاين اللي ما يعرفوش اسمه، ولا اخواننا من دول ولا من البلدان شقيقه. التين المجفف هو هذا، يعني بعد اللي ينحيوه يعني يجففوه يولي هكذا. فوالا شوفوا واش نديروا له دوكا. انا هنا كنت بريباريتو على لافونس. نحكموا الكرموس تاعنا اليابس، نفوروه فوق النار، يعني نفوروه كم يعني مده من الوقت حتى نشوفوه اطرى. شوفوا كيفاش يولي، ها يولي طري. ها كي يولي طري نحطوه بجانب ونبداو الوصفه نتاعنا على بركه الله. لهذه الوصفه نحتاجو الثوم، يعني هذا هو السر. يعني في هذه الوصفه كما نعرفوا الثوم عنده فوائد بزاف مليحه. ومن الافضل الثوم يكون احمر، يعني هو اصلا في حد ذاته راهو يعني مضاد حيوي طبيعي. شوفوا تحكموا الحبات تاع الثوم تاعكم ولا السنينات تاع الثوم تاعكم، تنقيوهم كيما رانا نشوفوا. ها هي. ومن بعد نجيبوا حبه كرموس هذا اليابس اللي قلنا فورناه فوق النار مده من الوقت حتى يطرى. نديروا في السنه تاع الثوم داخل الحبه تاع الكرموس ونغلقوا عليها هكذا كيما رانا نشوفوا. نجيبوا بلاره اللي تكون نقيه ومعقمه ونحطوهم لداخل. هذه كمرحله اولى. نزيد نسيي معكم حبات، ومن بعد نوريكم كما نقولوا المرحله الجايه. شوفوا خياتي قلنا نقيوه، ولازم تكون هذا الثوم الحمراء ماشي البيضه، متفاهمين؟ فوالا. ومن بعد نجيبوا خياتي قلنا حبه تاع عفوا كرموس اللي كنا فورناه. ها هي نحطوها لداخل، نغلقوا عليها ونزيدوا نديروها هنا لداخل في هذا البوقال ولا في هذا البليوره تاع الزجاج. انا دوك نسي حبيباتي نكمل حبات كاملين، يعني باش نسي نختصر شويه في الفيديو ما يجيش طويل بزاف. كي نكملوا كامل نقول لكم واش رايحين نزيدوا نديروا له. هنا يا خياتي بعد اللي كنت يعني كملت كاع هاد الكميه، عمرت البلاره تاعي، درت الثوم في وسط قلنا حبات تاع التين المجفف ولا الكرموس اليابس. واش نديرو دوكا نجيبو زيت الزيتون، لازم زيت الزيتون.
ونبداو نفرغو حتى كامل هذاك الكرموس تاعنا يتغطى كذا. لازم هكذا كامل يتغطى. دوكا واش نديرو؟ نغلقوا عليها ونحطوها في مكان، خليوها تطلق يعني بضعة ايام. شوفوا هكذا، وخليوها يامات في كاش بلاصه تكون مظلمه، وخليها تطلق يامات. بعد اللي تطلق يعني واحد 5 ايام 6 ايام حتى لسمانه. بعد اللي تطلق واش ديروا؟ تبداو دائما مع الصباح كي تنوضوا تاكلوا حبه اجا، يعني حبه على الخوا يوميا. يعني شوفوا راكم رايحين تلقاو عليها النتائج، يعني نتيجه مبهره بزاف مليحه هايله. جربوها حبيباتي وان شاء الله يا ربي تلقاو عليها الشفاء باذن الله. فقط يعني كملاحظه بالنسبه للناس اللي عندهم ضغط الدم، يعني عندهم لا تونسيون، استشيروا الطبيب نتاعكم. يعني ما نقدرش انا نقول لكم حاجه تاع ضغط، انا هذه بالنسبه للناس العاديه اللي عندها مشكل يعني في صدرها، يعني حساسيه تاع الصدر، ولا عندهم الربو يعني لازم، ولا ديبي دازم، ولا يعني تنفع ما شاء الله. ولكن الناس اللي تكون عندها اون بليس على هذه لا تونسيون يعني ضغط الدم، من الافضل استشيروا الطبيب تاعكم. يعني وصفه رائعه. بالنسبه للباقي للاطفال تاعكم واش يعني اللي خاطي حساسيه الصدر، يعني للاطفال تحبوا تعطيو لهم الكرموس يابس للمناعه، واش تقدروا ديروا؟ تحكموا الحبات تاعكم، تحلوهم هكذا على زوج، ديروا لهم الداخل الجلجلان. يعني شوفوا وصفه هايله للاطفال، ديروا لهم الداخل الجلجلان، اغلقوها وعمروهم في البلاره وديروا لهم زيت زيتون، ودائما مع الصباح تمدوها لهم. يعني شوفوا وصفه صحيه هايله، يعني تمدوا لهم هذا الكرموس اللي يكون فيه الجلجلان وزيت الزيتون، احسن ما تعطي لهم يشربوا صباح قهوه حليب ولا وحده كونديا شوكو. يعني هذوك ما فيهم حتى فايده، ولكن هذه الوصفه ما شاء الله روعه. نجوزو دوكا نشوفوا الطريقه مع بعض. هذاك قلنا حبات تاع الكرموس اللي كنا فورناهم كيف واش نديرو؟ نحكموا كميه من الجلجلان كيما كنت قلت لكم، تعمروهم الداخل، تفتحوها تعمروهم، ومن بعد تعاودوا تغلقوهم وتحطوهم الداخل في يعني بلاره تاع الزجاج كامل بنفس الطريقه. يعني تحلوهم كما نعرفوا باللي الجلجلان مفيد بزاف، الكرموس يابس كيف وزيت الزيتون. يعني هذا الثلاثي راح يعني يكون يعني حاجه مفيده بزاف للمناعه للاطفال، للكالسيوم، يعني بزاف فوائد. بحثوا عليهم وراكم راح تشوفوا الفوائد المبهره نتاعهم، ويعني ماشي غير حتى للصغار، مم للكبار كيف. شوفوا هنا بعد اللي كملته كامل واش ندير؟ نفس الطريقه نزيد له زيت الزيتون، نعمرها وتخليوها يامات، وتبداو تمدوا منها للاطفال نتاعكم. وشنو هذه؟ ماشي للصدر، هذه فقط باش تطلعوا المناعه، مليحه للكالسيوم، للعظام، يعني مليحه بزاف صوالح كشغل فيتامين دي. يعني وصفه هايله، نتمنى تجربوا الوصفه، يعني تعطوها الاطفال تاعكم ولا اروع.